بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. أنا جيت عشان تكون لكم حياة. أنا الراعي الصالح، أنا ملك السلام. بديكم سلامي عشان يحفظ قلوبكم. أنا النور الحقيقي، أنا الطريق والحق والحياة، أنا المحبة. أنا أعرف عنك كل شيء. رسالتي ليك يا ابني ويا ابنتي أساسها المحبة. أنا بانتظارك. تعالوا إلي يا جميع المتعبين والثقيل الأحمال وأنا أريحكم. عرفتك قبل ما تتشكل في بطن أمك. اخترتك قبل تأسيس العالم. اتبعني لأنني طريقك نحو الخلاص، نحو الملكوت السماوي. من خلالي تدخلون الحياة الأبدية التي لا تزول إلى الأبد. وأنا معك منذ ولادتك إلى حد يوم انتقالك معي إلى السماء. سوف أكون معك، أنتظرك طوال أيام حياتك، وأطلب منك أن تتبعني طوال أيام حياتك. أعطيتك كل سلام ونعمتي. أريد مثال صالح لي في حياتك. وصيتي لك يا ابني: أحب الرب إلهك من كل قلبك ومن كل فكرك وعقلك في جميع أيام حياتك وإلى الأبد. وأحب أخيك الإنسان زي ما تحب نفسك، وأن تحب حتى عدوك وتصلي من أجله. أنا معكم كل الأيام وإلى انقضاء الدهر. لأنه ماذا ينتفع الإنسان لو ربح العالم كله وخسر نفسه؟ صلي من كل قلبك ونفسك وروحك، وبعد ذلك سوف تجدني معك في كل لحظة من لحظات حياتك. لأنني أحبك وأريد لك الخلاص الأبدي. وأقول لك: كل العالم سيعرف بأنكم تلاميذي عندما تحبون بعضكم بعضا. لأن من لا يحب أخيه الإنسان الذي يعيش معه ويتحدث معه، فكيف يحب الله الذي لا يراه؟ إن كنت حزين أنا معك، وإن كنت تتألم لن أتركك. اتبعني لكي تعرفني وتعرف محبتي. أنا هو الطريق والحق والحياة. من يتبعني لا يمشي في الظلمة، بل تكون له نور الحياة. اتبعوني الآن، لأنني أنا هو النور الحقيقي. هيملأ قلبك بالفرح والأمل. خليك واثق فيه. هيدبر وهينهي كل أحزانك بفرح. هو دايما بيشدد ويسند. هو اللي بيعد الصعب. هو إله المعجزات. هيطمنك ويعطيك سؤل قلبك. فلا تخف، أنا صانع لك أمرا جديدا. كن دايما مطمن، وخليك مصدق إني لا أهملك ولا أتركك. اوعى تخاف طول ما أنا معاك. أنا جاي أعوضك بتعويضات كتير. واعلم ليس لدي مستحيل. سأجعل الفرحة تملأ قلبك. هانت يا ابني وهترتاح. خليك واثق إني دايما بختار لك الأفضل. لأني بحبك لن أخذلك أبدا. فأنا قادر على كل شيء ولا يعثر علي أمر. ثق يا ابني إنك في إيد أمينة. هيعوضك أضعاف أضعاف. ما تخافش، لكل شيء نهاية. وخليك واثق إنك بيد إله حكيم. سأعطيك الأفضل في كل شيء. تشدد، هيفرح قلبك. هينسيكم أوجاع زمان. أنا معاكم دائما. وربنا هيعوضك بأعظم تعويض. هو إله التعويضات، ووعد صادق وأمين. توكل على الرب وعلى فهمك لا تعتمد. غيروا حياتكم للأفضل. صلوا دوما لكي لا تدخلوا في تجربة. كونوا في توبة حقيقية. طوبى للحزانة
لأنهم سوف يتعزون. طوبى للجياع والعطاش إلى البر، فإنهم يشبعون. طوبى الأنقياء القلب، لأنهم سوف يعينون الله. طوبى لصانع السلام، لأن أبناء الله يدعون. تعلموا مني يا أولادي، لأني متواضع القلب. إذا كنت تؤمن أن يسوع المسيح صلب على الصليب ومات وقام في اليوم الثالث حسب الكتب، اكتب آمين.